باب الحق خوذتنا ومسجدنا معسكرنا وحق الله يحفظه جنود الحق والإيمان فلا ظلم سيقهرنا ولا غدر سيضعفنا فقلعتنا سيحميها جموع الشعب في الميدان. قم فإن الله لا يرضى بأن تحيا ذليلا واحمل الرايات حرا واحتمل حملا ثقيلا. قم فإن الله لا يرضى بأن تحيا ذليلا واحمل الرايات حرا واحتمل حملا ثقيلا. خذ دماءنا نحن من يروي اللواء من سوانا نحن للدين الفداء. خذ دماءنا نحن من يروي اللواء من سوانا نحن للدين الفداء. نحن للدين الفداء. نحن للدين الفداء. يا جنود الله سيروا واصبروا صبرا جميلا إن نصر الله آت وعده أصدق قيلا. يا جنود الله سيروا واصبروا صبرا جميلا إن نصر الله آت وعده أصدق قيلا. خذ دماءنا نحن من يروي اللواء من سوانا نحن للدين الفداء. خذ دماءنا نحن من يروي اللواء من سوانا نحن للدين الفداء. نحن للدين الفداء. نحن للدين الفداء. زمرة الطغيان سحقا أخذكم أخذا وبيلا فارقبوا للنصر جيشا جرد السيف الثقيلا. زمرة الطغيان سحقا أخذكم أخذا وبيلا فارقبوا للنصر جيشا جرد السيف الثقيلا. خذ دماءنا نحن من يروي اللواء من سوانا نحن للدين الفداء. خذ دماءنا نحن من يروي اللواء من سوانا نحن للدين الفداء. نحن للدين الفداء. نحن للدين الفداء. كن ثمارا أنت فيه شامخا قوة أصيلا إنه نصر مبين أوسط واسع سبيلا. خذ ثمارا أنت فيه شامخا حرا أصيلا إنه نصر مبين أوسط واسع سبيلا. خذ دماءنا نحن من يروي اللواء من سوانا نحن للدين الفداء. خذ دماءنا نحن من يروي اللواء من سوانا نحن للدين الفداء. نحن للدين الفداء. نحن للدين الفداء. قم فإن الله لا يرضى بأن تحيا ذليلا واحمل الرايات حرا واحتمل حملا ثقيلا. قم فإن الله لا يرضى بأن تحيا ذليلا واحمل الرايات حرا واحتمل حملا ثقيلا. خذ دماءنا نحن من يروي اللواء من سوانا نحن للدين الفداء. خذ دماءنا نحن من يروي اللواء من سوانا نحن للدين الفداء. نحن للدين الفداء. نحن للدين الفداء. نحن للدين الفداء. وإني أهنئ اليوم هذه الجامعة رئيسا وإدارة ولجنة تنظيم أنها تهيئ لهذه الأمة رجالها الحقيقيين الذين يحملون هذه اللغة محفوظة في شكل القرآن في صدورهم محفوظة في شكل الأحاديث النبوية على ألسنتهم محفوظة بالنطق السليم الصحيح عن طريق التدريب والممارسة وعن طريق القيام بهذا الواجب العظيم. إنني أهنئ هذه الجامعة بهذا البرنامج العظيم المبارك الذي قدم به أروع مثال لا أقول للعجم فقط وإنما للعجم والعرب جميعا. إن اللغة العربية لا تحتاج منا أن نكون عربا وإنما تحتاج منا إلى أن نكون أصحاب همة عالية. فالمهم
الهمة، ولأجل ذلك قيل قديما الهمة مهمة. وأنا اليوم رأيت هذه الهمة تنطق، ورأيت هذه الهمة تتحدث، ورأيت هذه الهمة تتكلم، فلم أستطع اليوم أن أفرق بين جماعة الكبار والمتوسطين والصغار. الصغار كانوا يقولون نحن الكبار، والكبار كانوا يقولون بلسان حالهم نحن أكبر من أن نسمى كبارا. فإن الله سبحانه وتعالى أعظمنا وأكرمنا بهذه اللغة العظيمة، هذه اللغة الشريفة التي ما التزم بها أحد إلا كان شريفا، التي ما اعتنقها أحد إلا كان رائدا وقائلا. هذا أولا. ثانيا، أرجو ألا نعتبر أن الخطابة نوع نثري كان التاريخ يسجل له تاريخا في سابق الأزمان، وإن الخطابة نوع من الحديث الذي يزاوله مجموعة من الخطباء في المساجد. أرجو أن لا ننظر إلى الخطابة هذه النظرة، إنما الخطابة في كل تصريفاتها خطابة عظيمة. الخطابة التي يكون من الخطيب الذي يصعد المنابر خطابة عظيمة، والخطابة إذا تحولت إلى خطبة فإنها أيضا تتحول إلى قضية عظيمة. فالخطيب يبقى خطيبا سواء صعد المنابر أو سواء عقد الخطبة للناس بين البشر في الرجال والنساء، وذلك لتكون سلسلة متزايدة للخطباء القادمين الذين بعضهم يصعدون المنابر وبعضهم يصعدون عرائش الزوجات في الليالي المزدهرة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نحن الآن في جامعة بيت السلام بتلجانج، وهنا عندهم قسم خاص لتحفيظ القرآن الكريم. مجموعة من الطلاب الصغار يحفظون القرآن بدرجات عالية الدقة في الحفظ. هنا عندنا طالب يقال عنه إنه يحفظ الصفحة ورقم الآية في القرآن الكريم كله. نرى كيف يؤدي هذا الدور. أنا أسأله بعض الأسئلة في الآيات الكريمة، وهو سيخبرنا عن رقم الصفحة وعن رقم الآية الكريمة. صفحة رقم 161 آية رقم 10
العاشرة. سورة الأنفال مدنية. أصل بشتر آيات أسباب وتكسر بشتر كلمات ما نزل أسفل سبحان ملك سلسل سبحان بلا نفر مغفر بلا الله سبحان آمين الله أعظم هذا تاريخ ربنا نمبر 15 سورة ربنا نمبر 1 يسرقون دسات المدس وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم. पिछली वाली आयत इससे पीछे वाली आयत تستغيثون ربكم فاستجاب لكم. इससे पीछे الله الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله تبارك الله. طيب शकीकैन شقيقان ما شاء الله تبارك الله. هؤلاء يا أخوان يعني يحفظان الآيات وأرقام الصفحات وعدد كلمات السورة وكل آية أين وردت وفي أي سورة وفي أي ربع وفي أي سدود حسب الترتيب الباكستاني للمصحف. بعكس يعني وهو لا يوافق الترتيب العربي. على أي حال هم يحفظون حسب ترتيبها. صفحة رقم 240 آية رقم 71 الصفحة 240 والآية صفحة رقم 240 और आया 71. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. तफसीर में बताया सीधी आयत पढ़े خليه بسم عليه ركز الله عليه. الرحمن الرحيم. واتقوا الله ولا تخزون. ما شاء الله ما شاء الله هنا نجهز الفيديوهات وتلك في الزاوية عندنا قسم الصوت يعني نعدل الأصوات التي تكون خلف الفيديوهات. طبعا لا نستعمل الموسيقى. خلفيات نعم المرئية. وهذه غرفة للمبتدئين الذين يعني يتعلمون الإعلام هنا. هذه يعني للإنتاج وتلك غرفة لتعليم المبتدئين. نعم. وأنت ماذا تعلمت قبل أن تأتي هذا المكان؟ هذا اللي كنت لا أعرف شيئا. كنت قد درست فقط الصف الخامس وجئت إلى هنا يعني حفظت القرآن وجئت إلى هنا وهنا أتممت دراسة القرآن هناك أو نعم هنا؟ في لاهور. طيب. نعم وأتممت دراسة الأو ليفل هنا في هذه الجامعة لمدة 4 سنوات وهذه لي سنة خامسة وسنة أولى في معهد العربي. إن شئتم بالجديدية ممكن يشرح عندك. نعم بالجديدية يشرح. Can you explain all this Yeah, why in not? English? This is basically our media lab. Yeah. Here we have the editing of here we edit videos. Okay. And that is our the lab for beginners where they learn all this video editing, programming, and multiple other courses related to media. And that's our sound room, just like I told you before. Here we edit all the background voices which are put into our videos. And here we have a sample. कौम की उम्मीद है, मुस्तकबिल की तामीर है, एक होने की है मेहनत, अज़्म की तस्वीर है। बैतुस्सलाम एक ख्वाब था, अब ख्वाब की ताबीर है। ताबीर यूं है कि तालीम और तरबियत एक दूसरे के साथ हैं, ज़हन व दिल में आगे बढ़ने कुछ कर दिखाने के हसीन जज्बात हैं। एक सोच है टेक्नोलॉजी मैथमेटिक्स साइंस में आगे बढ़ें, अपनी अक्लें आजमाएं, अपने पैरों पर चलें और फिर दुनिया जहां के हम कदम होकर चलें। जदीद तरी तालीम दें और मुल्क की खिदमत करें।